اللي قتلوه تما داعش من اجل الزوجه ديالو اللي كانت جميله بزاف، مقطعين وتحكم ب 20 سنه، 15 راس مقطعين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. احلى تحيه لكل المشاهدين الكرام، احلى تحيه لكل الاصدقاء والاحباب وكل الاخوه والاخوات الاعزاء. كنحييكم على المصداقيه ديالكم والمشاهده ديالكم لهاد الفيديوهات ديالي، كنحييكم من القلب الى القلب. الحمد لله، نتوما كتعرفوا ان الفيديوهات ديالي الحمد لله كنتكلم بمصداقيه، ما عندنا كما تنقول دائما لا نفاق الاول. المهم باش ما نطولش عليكم نبداو ان شاء الله الحلقه الثالثه. الحلقه الثالثه بطبيعه الحال على السجن سنه جوج اللي دوزت فيه، يعني في واحد الملف خطير بطبيعه الحال، الملف ديال داعش. كيفاش تلاقيت معاهم وكيفاش عشت معاهم، كيفاش المشاكل اللي ناضت معاهم، سبحان الله العظيم. المهم قبل ما غادي نبدا في القصه الثالثه اللي يعني غتكون مثيره بزاف، غادي نتكلم غير واحد الرد بسيط جدا على الناس اللي بغاو يتهموني. ضروري غادي نبدا نجبدهم، لان انا بعدت منهم وخا ظلموني وخا تكرفسوا عليا، ولكن ما حشموش، هما باقيين تيحفروا ليا وما سخاوش بيا نبقى معاهم في السجن، ولكن تنقول لهم عند ربكم تختصمون. انا ما درت لكم والو، نتوما ظلمتوني، ولكن لقيتوني ما كنتفاكش، كنهضر على حقي، وهكاك خرجت من السجن وبقيتو متابعيني وبغيتو تلفقوا لي تهم اللي خطيره جدا، ولكن الله سبحانه وتعالى نجاني بالفضل ديال الجنود ديالنا د الوطن اللي الله يجزيهم بخير، كنشكرهم على التحقيق اللي حقوا بمصداقيه وما ظلمونيش. هما كذلك الحمد لله، بالعكس يعني نصفوني بهذا المعنى، هذا نصفوني وشدوا لي حقي انني ما داير والو. تنحييهم. ما عليناش، نبداو في الموضوع ديال القصه. كنا في السجن ديال سلاجوج، تقريبا الشباب كثار، وكان معايا واحد الشباب اللي الحمد لله تراجعوا تاهم من الافكار، ولاو تاهما يعني مواطنين صالحين وبعدوا من الافكار المتطرفه، ولاو كيفكروا تاهما يعني الحمد لله في الخير للناس والبلاد والعباد، ولا فيهم خير كبير. هاد الشباب هادو الحمد لله ولينا واحد كما تنقولوا واحد جروب بيناتنا، يعني جماعه اللي غتولي ضد الافراد ديال داعش، ولينا ضدهم تما. ولكن الافراد ديال داعش ما غيستسلموش. شنو غيديروا؟ بطبيعه الحال غادي يديروا تجمعات ديالهم سريه داخل السجن، اللي بطبيعه الحال كان السجن مطلق، تعطيهم الحقوق ديالهم، تعطيهم هانيه دخلات الشامبر الجامع فيه، اولا هانيه ملي وقت ملي كتحل الباب يكونوا متفاهمين ان راهم غيتجمعوا في البيت الفلاني، تكون عندهم امير ديالهم واخا داخل الحبس، داكشي ديما مصوب. المهم ما عليناش، تيتفاهموا. وشكون الراس اللي كيتفاهموا عليه بزاف؟ هو عبد العليم جهدي. عبد العليم جهدي لان فاش دخل السجن هو داك التيار اللي كان ما باينش كاع، التيار اللي كان مسكين مقموع داخل الحبس، وتيار مسالم، وتيار ديال الناس اللي باغا السلم والسلام، وكانوا يتعرضوا لاستقطابات من جماعات ارهابيه، وانهم فكروا يتراجعوا من ديك الافكار المتطرفه ويوليو في واحد العقليه سليمه، يعني يروموا للسلم والسلام. هنا غادي تبدا المشاكل والحرب مع عبد العليم جهدي. كان صعيب ان مثلا كاين احياء تما كان صعيب يدخل لهم شي واحد ويكون ما عندوش نفس العقيده ديالهم، كان صعيب.
انك انت مثلا من تيار سلفي اصلاحي ودخل عندهم لتما راه غادي يحقروك. سبحان الله، هما واحد النوع حقار، شي غريب كيفاش كيديروا الناس ولا المعامله، كيفاش ما عندهمش داك الطيبوبه وداك الرحمه في قلوبهم، لا والو. انت مخالف ديالو خصو اولا يبان قوي عليك في الهضره، في النظرات، في كل شيء. تيشوفك عدو ديالو، كيشوفك عدو، ماشي غير عدو مثلا ضب راسك، لا عدو ما يكرهش انه يشرب من الدم ديالك، يذبحك، يقتلك. هادو هاد النوع الله يستر اللي فكر خطير جدا. ولكن بفضل الله والنعمه ديال الله سبحانه وتعالى، اللي الله سبحانه وتعالى كرمني بالرجوله والزعامه، الحمد لله كل شيء كيعترف بها، لا داخل السجون او خارج السجون. كنت كنتحداهم وتندخل، واللي بغاني تنقول له مرحبا، واش ما عجبهم، حيت عندي تجربه في هذا الباب كبيره، دوزت معاهم بزاف في العشر سنين. راه فين يبانوا هادو كانوا اشخاص راه كي دايرين لا في السبور ولا يعني في البنيه، في الصحه، ولا في اي شيء، وهكاك الحمد لله كنت ديما منتصر عليهم. وزايد انا كنت منهم هذا الوقت، ما تنساوش كنت منهم، والله نجاني، يعني عارف افكار ديالهم اللي تدور في عقلهم غنعرفها. داكشي كله عشتو انايا، دوزت واحد الوقت راه ما غاديش نخاف منهم، داكشي اللي عندهم راه كان عندي انا. بقينا تما ناضوا، خصهم ضروري يديروا الحل ليا، خصهم يلفقوا لي شي تهمه، خصهم المهم نتهز ترونسفير من داك الحبس باش انهم يلقاو السبه كيف يعني يعيشوا كيما عجبهم هما، ويستقطبوا الشباب اللي تيدخل جديد. دابا واحد الديكور غريب، دابا اي واحد دخل بوجادي كما تنقولوا حنا للسجن، كيستغلوه هما، كيستغلوه وكيجيبوه لعندهم وتيقولوا له عندك تكتب مع التيار السلفي الاصلاحي وتنضم ليهم، عندك هذوك راهم مجرمين، راهم ارتدوا، راهم كفار، راهم باعوا الماتش، راهم داروا وخاصه تيحضروهم مني عندكم عبد العليم الجهدي. ولكن انا بقى فيا الحل من الموظفين داك الساعات، من الاداره. انا نمشي عند الاداره قلت لهم انتم دابا اللي تدخل بوجادي جديد علاش كتديوه عند الدواعش؟ جيبوا لي حتى انا اللي دخل جديد، حتى انا خصني نهضر معاه، حيت فاش غيدخل عندهم راه غدا ما غيبغيش يهضر معايا، غيعمرو غيكذبوا عليه، غيقولوا له انني بزاف د المسائل التهم غيحطوها عليا. يعني تيخصكم حتى انا راه عندي بيت، جيبوا لي اللي دخل بوجادي يجي عندي نوضح له باش هو ما يديوش داك الدواعش يستقطبوه مسكين ويلعبوا له على دماغه ويصدق بداك الفكر. غيدوز عام ونص عامين د الحبس، غيخرج يمشي يموت. يعني الموظفين شافوا الفكره مزيانه توافقوا معايا، ولا اللي تيدخل بوجادي كيجيبوه عندي للبيت. اي واحد تدخل عندي تنشوفو تنقول له علاش جايبينك، تيقول لي على داعش، تقاسم له زيد، تقول لي شنو كنا غنديرو تلقى يوقع داك الحوار وداك النقاش بيناتنا تما. وكاين اللي كيتصاب كيعرفني كيسمع بسميتي، وكاين اللي ما تيعرفنيش. تيوقع واحد الحوار اللي انا عارف منين ندخل، ملي غادي يوقع الحوار بيني وبينه غنعرف اين باب غندق، واذا باب غندخلو غنتكلم معاه. اولا تنبدا له على الحياه ديالي انا فاش كنت مع السلفيه الجهاديه، فاش كنت تينا بالافكار ديال تنظيم القاعده. الوقت دوزناه ديال التكفير بزاف راه درنا فيديوهات على هذا وباقي غنديروا فيديوهات. المهم تنوضح ليه شكون هو عبد العليم الجهدي، كنوضح ليه كنموذج، شوفني كنموذج. انا في سن طيش، في سن المراهقه بحالك دابا الان، راه كان عندي هذا الشيء هذا، وكنت انا كنفكر ندير، نقتل، نفاجر، نفجر. يعني كانت الافكار ديالنا كنقول له غير في العنف، ما تنعرفوش شي حاجه من غير العنف.
وتبدا يشوف وتبقى يناقش، تناقش معاه، يجيب لك مسكين ادله ايات يعني متلبسين عليهم يعني بالايات اللي حاطينهم في واحد الوقت على على يعني واحد العصر واحد الوقت اللي حنا دابا كنعيشوا فيه. المسلمين هما حاطين ديك الايات على مثلا على الشعب وعلى المسؤولين وعلى كل شيء كانهم كفار، كانهم كفار. الاخر تبدا يهضر معاك، تيهضر معاك على البلاد، تيهضر معاك على الكفار، ما تيهضرش معاك على المسلمين. خصك تفهمو، خصك تناقش معاه، خصك توضح له. المهم تنوضح كثير من المسائل في هذا الباب حتى تنقنعوا. الحمد لله تيقتنع، اصبح تيكتب الوريقات ديالو، وكيوليو من بعد هذا الشيء عاد منين تينضم كنتيستيه انايا وتيستيوه معايا بعض الاصدقاء، منهم عبد الحافظ الوافي، منهم حموده الوجدي، منهم المهم كثير من كنا قادين داك الشيء حنا باللجنه قادين الامور ديالنا كامله، ولكن كنت انا المسؤول على الكل. يعني بطبيعه الحال كان حسن الخطاب، حسن الخطاب كان كما تنقولوا هو مول فكره المشروع، ولكن كاين الناس اللي كان معاه بالعرج، كان معاه عبد الرزاق سماح، وكانوا معاه بعض القادات كيما بعض القيادات ديال التنظيمات او اللي كانوا كيزعموا بعض التنظيمات الارهابيه شحال هذه قبل ما يتراجعوا على هذيك الفكره. يعني هاد الناس هادو اللي داروا هذا المشروع هذا يعني وصلوا لنا، ولكن ما كانش هذا المشروع باين، ما كانش قادين يبينوه. ولكن الحمد لله بالفضل ديال الله ربي عاوني، دخلت في ذاك السنتين اللي تحكمت بطبيعه الحال 3 سنين 3 سنوات، المحكمه حيدات لي سنه خلاو لي سنتين ديال السجن. ذاك السنتين اللي الحمد لله خدمت بكل جديه من اجل الوطن ديالي، اللي كفرت على الذنوب ديالي، اللي كان الهم ديالي هو نكفر على ذوك الذنوب ديالي اللي كان عندي ديال ذاك الفكر. قلت انا دابا دخلت للسجن ولو انني في هذا المشكل ديال سنتين راني ما داير والو. وشكون سببي؟ دواعش الناس. لان شنو تيروا الدواعش؟ هذه الفكره هذه كانت عندنا مثلا ملي كيتعتقل شي داعشي تيكونوا متفاهمين بينهم، تيقول له انا الا بديت تعتقلت راه تيكون عنده الاسماء ديال الناس اللي خصو يجبد، وتيجبد صحابو ديالو، تيجبد هذوك اللي ضدوا عندهم افكار مساكن وحده اخرى مسالمه اللي ما تيبغوش داعش، يعني هما اللي كيتجبدوا. مثلا عندهم عبد العليم جهادي هو بروميير كلاس اللي غادي يقدروا مثلا في التحقيق شكون؟ عبد العليم جهادي هو اللي تيكون معانا، هو اللي واخا عبد العليم جهادي ضدهم، او لا مثلا اي اسم. شحال من واحد كانوا كيجبدوه، شحال هذه المخابرات ما كانتش كتتابعوا، ولكن في الاخر هذه المخابرات المسؤولين ديال دابا الفقه الوطنيه فهموا هذا الشيء، فهموا ما بقاوش شحال من واحد مسكين غير تجبد مشى ما عنده حتى علاقه. كاين كاع واحد البن الامن تجبدوا في مكناس مع يعني الجماعه ديال سميتو عبد الحافظ الوافي. كاين بعض الناس اللي تما كيناس تجبدوا، وكاين بعد الخطره كاع جابوا واحد الضابط وجابوا بعض المسؤولين اللي جابوهم مساكن الحبس جبدوهم. تو كان غادي يدي مع يدك المجرم وكيجبدوا بانه معاه لا علاقه له ولا من قريب ولا من بعيد بهذا الشيء. ملي كتجبد سميتك في هذا الملف هذا واخا يضرب غير التحقيق مشيت تضرب يحقوا معاك، خاصه في ذاك الوقت داير ولا ما دايرش ضرب التحقيق. يعني هذا هو الهم ديال هاد الناس. المهم قديت الامور تما، انتصرنا باذن الله. الشباب معايا الاخرين بغاو يموتوا بالفقر، جابوا واحد البركانيين، تلاقيت واحد الدري ولد طنجه. داكشي غريب. دابا غادي نحاول في هذه القصه ديالي باش ما نبقاش نخربق، نبقى نعاود على افراد اللي كنت معاهم. افراد انا بديت هكا، ولكن في القصه اللي غنبدا نعاود على افراد. وغنتكلم على واحد الفرد اللي تقريبا تصور مع 15 راس مقطعين. سايلو الحلقه غدا ان شاء الله، ومبغيتش نطول في هذه الحلقه باش ان شاء الله من بعد هاد اللي تصور مع 15 راس مقطعين
وتحكم ب20 سنه، اللي كان معايا في الزنزانه ونضم حتى هو التيار السلفي الاصلاحي. ولكن امر صعيب ان 15 راس، شنو الاسباب وكيفاش غادي يتصور معاهم وكيفاش غادي يتقطعوا هادوك وشكون هما هادوك. باقي ان شاء الله غادي نعطيكم معطيات جديده في المستوى اللي نتمنى انكم اللي دخل يدير الاشتراك في القناه، وغتشوفوا شي حاجه اللي غيستافدوا منها الشباب واللي غادي يعرفوا الحقيقه ديال هاد الافكار الخطيره جدا اللي غنتكلم كلام اللي ما تنظنش شي واحد اللي يقدر يتكلم بهم في اليوتيوب، وخاصه بكلمه الحق، كلمه مصداقيه. وهذا الشيء كله كنديروه ماشي من اجل شي حاجه او لا عندي شي هدف، هادشي كنديرو كله من اجل الوطن ديالي ومن اجل ولاد الشعب والشباب، لا المغربي ولا العربي ولا العالم. حيت عندي تجربه في هذا الباب اللي كنظن ما عندش بزاف الناس دوزوها. نهضروا على هاد الشاب اللي وقع له هاد المشكل، تحكم ب20 سنه، اللي مصور مع 15 الراس مقطعه حداه. وغنهضروا على بعض العناصر او بعض العناصر اللي كانت كتقاتل وجاو دخلوا المغرب وتعتقلوا. داكشي اللي تيعاودوه خطير. وكذلك غنهضر على واحد العنصر اللي قتلوه تما داعش من اجل الزوجه ديالو اللي كانت جميله بزاف، عرفوها جميله، وقتلوا الامير ديالو واتهموا انه جاسوس. تحياتي لكم وكنحبكم في الله، وسينجدد غدا ان شاء الله. السلام عليكم.